السلام عليكم. La recette تاع اليوم هي كارنتيكا. هنايا لهاد la recette غادي ندير quantité صغيرة. غادي ندير هذا تاع 250 غرام، 250 غرام تاع حمص مطحون، هادي la marque تاع الجزائر. وهنايا لقلي جوج حبات بيض، عندي جوج حبات بيض، عندي نص كاس زيت، ولا نقدروا كيما باش نعرفوا النيشان كاس تاع لاتاي هكا باش يجي. هادو المقادير 250 غرام، اللي دير 500 غرام، اللي دير 500 غرام، اللي قلها doubler، تضاعف المقادير. وهنا عندي وحده la levure، واللي قليل الملح والكمون والحور والماء. هنايا باش هنايا الماء هنايا غادي ندير يوطر يكون ما شوية دافي. انا هاد القاعة تاع اليوطر هي اللي غادي ندير فيها، parce que الماء اللي نديرو العبار نيشان، نديروها لا خفيفة لا ثقيلة باش تجينا نيشان. هنايا غادي نبدا، واللي قلنا حاجة تكون هكا طالعه باش نقدروا نحركوا فيها غاية، نكون في واحد لاخر تبدا ما تجيش. هنايا غادي نبدا نخلط بال fouet هذا. هنا غادي نزيد البيض، غادي نزيدهم كاع في خطره، نزيد هادو les épices تاعي، غادي نزيد الملح، الواحد يدير المقدار تاعه تاع الملح. غادي نزيد كمون ونزيد الحار، شوية حار. هنا غادي ندير la levure، نبداو بصواح الناشفين الاولى. نقدروا نديرو غير نص sachet ولا sachet، نبغيها نفرقها غاية. هنا غادي نزيد البيض، هنا قلت لكم نص كاس تاع زيت ولا كاس تاع لاتاي صغير. وهنا نبداو نزيدو في الماء غير بشوية. هنايا ما غاديش نلتم، هنا نبداو نزيدو في الماء غير بشوية. هنايا عندي يوطو تاع ماء، عندي راني دايرته دافي، نبدا نزيد غير بشوية، مبغيتش نزيدهم كاع في خطره باش تنحل غير بشوية، تبدا تنحل. نبداو نحلوها بشوية. هذاك الحمص كاع المكور كاع ينحل، sinon ما تجيناش غاية. نكملو كاع اليوطو تاعنا. هنايا المقدار تاع الماء يليق يكون نيشان، parce que كان نديرو plus ما تجيناش غاية، وكون نديرو moins ثاني تجينا قاصحة، تجينا ناشفة وما تجيش غاية. هنايا يليق نبداو نخلطو حتى داك الحمص كاع هذوك الكويرات تاع الحمص يروحون. انا هنا من بعد اللي خلطتها مليح غادي نغطيها ونخليها، انا نخليها تقعد par exemple غادي ناكلوها قيس الفطور، نديرها على 8 ولا 9 تاع الصباح ونخليها تقعد 3 سوايع ولا 4. الوقت اللي لا كان الفطور 12 نديرها ساعة قبل في ال four ولا. Comme ça, parce que هي تشد شوية الطياب، خليها. ولا كنديرها في الليل تاني نديرها قبل، نديرها على 4 ولا 5 تاع العشية ونخليها. انا من le genre اللي يخليها، parce que كاين اللي ما يخلوهاش بالخف يديروها، mais انا دائما تخرج لي غاية من نخليها تقعد. كيما ندوك غادي نديرها وغادي نخليها 3 سوايع ولا، ونعاود من نبغي نطيبها نعاود تاني نخلطها ونديرها. غادي نغطيها ونخليها. انا الكارانتيكا تاعي يعني خليتها قعدت لي presque 3 سوايع ولا، ودروك غادي نديرها في ال four. هنايا عندي هاد ال plat اللي غادي ندير فيه. هنايا ما عاودش خليتها، déjà هذاك الحمص تاعي كاع داب، واللي تشوفه ما دابلهاش وقعد مكور تقدر تصفيها في الكسكاس وديرها. انا غادي نبدا نفيرسيها بشوية. هايلة، ما هنايا ما بقاليش كاع مكور، راه كاع نحلت لي. وانا غادي نزيد هذه، غادي نزيد فوقها الفرماج، غادي نزيد هذا تاع portion تاع الحبة. داير هكا ونبقى ندير فيها، نديرها صغير. ندير اي حاجة زيادة يبغى يديرها يديرها. فرماج يزيد فيها الكو. نديرو على حساب اللي نبغو. انا غادي ندير 3 حبات، نسيي نفركتهم ما يجونيش كاع في بلاصة واحدة، نصغرهم. ابخي غادي نديرها في ال four. غادي ال four راني دايرته يحمى، وغادي نجهد لها ال four، نخليها قد ما طيب، نطلعها الفوق، نطلعها ولا نشعل عليها من الفوق، ça dépend كل وحده وال four تاعها. انا غادي نزيد لها ال four ونديرها باش تتحمر من الفوق، هي التالية كاع تمين طيب كاع نديروها تحمر plutôt. هنا غادي نديرها في ال four، après نشوفوها من طيب. انا هنا كانتيكا هي طابت، قعدت لي هكا ساعة ولا ساعة قل 10 دقائق هكا، راهي تحمرت. طيبتها شوية، طيبتها من تحت، après طلعتها الفوقه باش تتحمر. وهي le charme تاعها هكا من تجي فيها هاد القشرة الفوقانيه، ومن تجي محمرة غاية. ونتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا لي la réponse في les commentaires، و اللي مازال ما تابونوش يتابونو ان شاء الله، ونتلاقاو في recette واحدة اخرى ان شاء الله.